عمرك شويتي ال côtelette في الكوكوط؟ نحط بشوية باش يبان لك كل شيء. شوف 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 شوف، زبدة الشاف ليالي، زبدة. يا سلام يا سلام. اجي معايا، غادي نمشيو اليوم في الكوكوط بحال الا مشوي على الفاخر وغادي يكون زبده. اول مرة كنسمع انا الشوا في الكوكوط الشاف ليالي. هانتا عندنا ال côtelette. يا اللحم سلام. اللي بغيتو. عندنا ال côtelette ها هو ديال الغنمي. شوف المقادير بعدا، عندنا شوية الكمون، ورقة سيدنا موسى اختياريه، وعندنا مليحة والثومه. الثومه راه كتنقص من الجهد ديال الغنمي. عطاك الله الصحه. نحتاجو الزبدة. هنايا هادوك مرافقه، حيت عندي واحد الراجل ضروري ما يغمس، الا ما غمسش كيضرو راسو. يعني ممكن يديرهم، ممكن ما يديرهمش. عادي. لا، انا غادي نديرو غير الشوا بوحدو. هنايا كيطلق واحد الصوص ديالو خفيفه، ولكن غادي نشرمل الكبده باش السي مروان يغمس. عطاك الله الصحه. المهم تتوريهم الطريقة ديال هادي وتوريهم حتى المرافقه، لربما شي مرة حتى يكون عندها راجل عزيز عليه ان شاء التغماس. الله غادي نبداو بالكوكوط. بسم الله، غندهنوها كامل. تيبان لي هادشي ساهل. ها انت شوف شوف، غندهنوها بالزبده حيت ما غنديرو لا ما لا والو في راسك، ما غنديرو حتى شي حاجه، غادي ندهنوها بالزبده. ها انت. تيبانوا لي حتى اللحيمات تيشهيو. عرفتي من عند الجزاره، انا راه في كازا كاملة كنتقطع غير مع عند جوج جزاره، كنتقطع مع عند السي بشير. تبارك الله على السي البشير. لا لا، يقطع داكشي. عطاك الله الصحة. ها انتم تبارك الله، كيف ما كتقول لكم الشاف ليالي، اهم حاجة هو الجزار. اهم حاجة في الطياب هو الجزار، ضروري. داكشي ديال تحميرة الوجه. الجزارة ديال جورج. الجزارة ديال جورج. عند السي بشير، عند السي عبد. دابا نوريهم لكم كاملين. ها انت شفتي، شوف كوكوط. واو. شفتيها. دابا هاد الزبيده هادي اللي بقات هنا نديروها هنايا. غادي ناخذ الحيمات. بسم الله. عجيب هاد الشوا في الكوكوط الشاف ليالي. شنو؟ انا راه اول مرة تنسمع به، اقسم بالله. انت غادي تذوق اسيدي وغادي تشوف ليا البنه كيف دايرة. ديما كتبدعي لينا الشاف ليالي، والاطباق ديالك ساهلين وكل شيء تيشكرك. انا متاكد حتى هاد الفيديو هذا غادي يجربوه الناس وغادي يشكروه، لحقاش بزاف الناس كانوا كيعاتبوا على داك اللحم على العطريه، ولكن من بعد قريت les commentaires الناس اللي جربوها قال لك داك الشيء غزال. انا من عشاق الاعشاب. voilà. انا كنحماق على اللحم يكون منسم، يكون بالعشوب. شتي راه تقدر تاخذ اللحم كما كيقول لك، راه فعلا راه تاخذ اللحم مثلا هاد الطرف وطيبو غير بوحدو غير مليح وغادي يجي زوين، حيت اللحم اصلا بنين، ولكن فاش كتزادوا الاعشاب كتكون نسمه واحدة اخرى. راه كتعطي كيكون نسمة الابداع. أخرى. هنا فين كتكون اللمسة ديال الشاف. صراحة الشاف هو اللي تيبدع، ولكن الواحد فاش يكون مازال مبتدئ تيبقى يطيب كيف ما كيشوف في اليوتيوب. دابا حنا بغيناكم كاملين توصلوا لديك المرحلة ديال الشاف ليالي، انكم توليو تطيبوا وكتبدعوا وتتعرفوا البهارات اللي تتناسقوا مع درنا بعضياتهم. ورقة سيدنا موسى، نديرو الثومه نديروها بحال هكا، وغادي نديرو المليحه غير بحال هكا. يا سلام. قولي لي شنو غندير عاوتاني؟ شنو غدير؟ غنسد الكوكوط وغنشعل عليها. صافي. والكمون حتى الاخر تيطيب اللحم، حيت الكمون لا طاب من الاول غادي يحرر لينا اللحم. دابا هذه هي الوصفة. هذه هي من اسهل ما يكون، سر من اسرار الشاف ليالي. عطاك الله الصحة. ها انت غنشعلوا عليها العافية. انا غنوريكم الطريقة كاملة. ها انتم عافية مجهده، ولكن غير نسمعوا الصفاره بدات بس، غادي نقتلوا العافية ونخليو تقريبا ما بين ساعة الا ربع حتى لساعة على حسب النوعية ديال اللحم. طريقه الا سهلة. اللحم جديد وفتي راه دغيا غادي يطيب، ما بين نص ساعة ساعة الا ربع. الا شوية شاد عندنا ما بين ساعة الا ربع حتى لساعة. عطاك الله الصحة الشاف ليالي. وكيف ما كنقول لكم الوصفات ديال الشاف ليالي راه يمكن يجوكم غراب، ولكن راه فيهم واحد اللمسة عجيبة وغريبة. جربوها عاد حكموا. كل واحد وطريقته، انا كنعطيكم طريقتي اللي جربوها. لا لا، صراحة راه طريقتك كيجرب. كلشي تيشكرها، وتبارك الله عليك الشاف ليالي. مرحبا. تورينا هذيك المرافقات؟ اييه. بالنسبة للكبيده مشرمله غادي نحتاجو زيت العود، عندنا البصله، الثومه، عندنا هنايا الربيع هذا غير سميتو المعدنوس، عندنا مطيشه هذه كتبقى اختيارية اللي بغاها تجي شوية محمضه، عندنا مليحة وكمون، شوية ديال التحميره، شوية ديال الخرقوم، البزار وسكينجبير. يلاه نبداو على بركة بسم الله. الله. انا زيت العود كنكثر منه، ما كنخافش منه. صحي. عندنا دابا اسمع اسمع اسمع، غنديروا البصله. غنشحروها غير شويه، وباش طيح لينا البصله دغيا غادي نزيدو البزار هو الاول. بسم الله. البزار والمليحه تيطيحوا البصله بطريقة سريعه. والملح هما، والعطريه الاخرى غنخليوها تطيح لينا البصله. شفتي ها البصله ديالنا مع الملحة والبزار دغيا طاحت، ها هي. دابا غادي نزيدو المعدنوس، غادي نزيدو التحميره والخرقوم، ما عرفتش جاني اليوم كندير العطريه بالمعلقه. والله الا ولا باش تخدمي غير بيديك. وغادي نزيدو الكمينه، نحركو كلشي. هانتوما كنحرك بشوية باش تشوفوا، ما انا راه كندير. والله الا الزربه شوية علينا الشيف ليلى، انا راه انا اول واحد كيتعلم منك. سيدي غتعلم. ها انت، بسم الله. واو، اسعداتي بك الشيف ليلى، راه كلشي تيقولها لي. قال لي واحد السيد في les commentaires، قال لي ما عمري غرت من شي راجل حتى غرت منك انت. والله العظيم. والله يعطيكم شي بنت الناس تكون حتى هي طباخه وشاف. غنحركوها تحريكه خفيفة وغنغطيو عليها، غادي يطلق لينا الماء وغادي يطيب فيها. صافي دابا نخليوها. صافي بارك عليها. خليني نكمل الدعوه. الله يعطيكم شي بنت تكون طباخه وحادقه وفنه وغزاله وظريفه، وحتى ما كانتش طباخه تعلم الطبخ من شاف ليلى. امين يا ربي. ما فيش غنخليوها هي الاخر. هوبا. شتي راه ما درناش نقطة ديال الماء، شوف شحال ديال الماء، ولكن ما غاديش يبقى هذا الماء هذا. نقلبوه بعدا. ها هو راه طاب، شفتي؟ يا سلام. سخونة. يا سلام، شو على ريحه طالعه من هنا، اقسم بالله الا. دابا انت شوف غادي نزيدو كمون، بسم الله. بحال هكا انا غادي نزيد الكمون، بسم الله. غادي دابا نشعلو عليه العافية ونخليوها مجهده، ونخليوها على الكوكوط عريانه باش تحمر لينا هذوك اللحيمات. تحمرتي تحمرت هو غير في الكوكوط والبوطه. في الكوكوط بحال هكا انت غادي تشوف. هانت. تبارك الله الصحة. donc بحال هكا ونخليوه يتحمر. وهذه حتى هي راها وجدات، خاصها غنعريو عليها حتى هي باش تشرب لينا شوية. اذا الطريقة اللي بغيتي تحيد الماء هو انك تعري عليها. ملي كتعري صافي كيطلع البخار. تبارك الله. كيطلع البخار كتطبخ الحاجة. يا سلام. واو. هذيك الزويته اللي كيطلق هي اللي كتحمر لينا، كتخلي لينا تحمر. سي. اول مرة كنشوف اللحم مشوي في الكوكو، عطاك الله الصحة. وهي تيبان محمر. ايه محمر ومجمر. هذا راه ديال المناسبات ديال تحميرة الوجه الشاف ليالي. تبارك. بسم الله نديرو ليه حطه تاع الطنجيه. بسم الله. واو. الناس غادي يقولوا لك الزيت بزاف، هذيك راه غير الشحيمه ديال عندك. كيهبط الحيمه. شوف انا كنحط بشوية باش يبان لك كلشي. يا سلام، هابطة زبدة. يا سلام، شوف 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 شوف. واو يا سلام، زبدة الشاف ليالي، زبدة. الصحة والراحة. عطاك الله الصحة. شوف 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 لي اللحيمات، شوف لي. سمحوا لينا المحمات اللي تتوحم، تسمح لينا. هادشي راه تديروا الشاف ليالي حتى في المناسبات، اللي بغاها راه تتخدموا. نخليو لكم النميره اللي بغى شي عرس من غير هادشي، بغى بساطة الدجاج محمر كيف العادة راكم عارفين بلا ما نقول لكم.